حجي يعني واحد عراق number 1 العراق انا عمي، الله وكيلك number 1 العراق. افتح بال10 عزل سنتين لحم عراقي عمي، درجة أولى، باسترما معروف. بس مكاني باب الشيخ، تقاطع الشيخ عبد القادر الجيلاني، مقبرة الغزالي، شارع الكلينات. افتح بال10 اعزل ب3. شباب، راح نجرب هنا اليوم اطيب الريوق العراقي يم حموقي. راح تلقون عند الباسطرمه. باسطرمه شنو عندك؟ بيض وعروق، بيض وباسطرمه بس. ايش سعر النفر؟ نفر ب 3000، لحم عراقي، لحمي عراقي، الله وكيلك. تشتغل عدل، الله يوفقك. كلها جماعة محجوز 40 نفر.